الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. يبقى القوامة اللي ربنا قوامك بيها على الست الإنفاق، إنك تنفق عليها، علشان أنت كذكر، أنت كراجل هتقدر تنفق وهتقدر، لأن عقلك طبعا أفضل من عقل النساء، فهتقدر توازن الأمور وهتقدر تصونها وتقدر تحل مشاكلك بنفسك. عشان كده الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. فبعد إذنك، الست اللي بتستحمل غلطك دي مش ضعيفة. الست اللي بتعمل كل المفروض تعمله أو الواجب عليها إن هي تعمله ده برضه مش شرط ومش إجباري. الست اللي بتمتص غضبك وقت سبك ليها وقت ضربك ليها دي مش ضعيفة. الست اللي انت ممكن تتجرأ وتطردها وتقول لك انا مش هسيب بيتي علشان عيالي وعلشان باجي على العشرة اللي بينا، دي مش ست مهانة او ما عندهاش كرامة. بالعكس، دي الست اللي النبي صلى الله عليه وسلم يعني اللي هو ليها بيت في الجنة، اللي هو ربنا يكافئها بالخير. الست دي ست خايفة على البيت، ست بنت أصول، اتربت بجد، عرفت الصح من الغلط. مش معنى انها صبرت على ضربك ليها مرة واتنين، شتيمتك ليها مرة واتنين، ان هي ما تسيبش بيتك وقت غضبك ليها وقت كذا وكذا وكذا، تبقى دي ست ما عندهاش كرامة وتبقى دي ست ضعيفة. الست دي كانت ممكن مشيت، كانت ممكن رفعت عليك قضية، كانت ممكن عملت كل شيء، كانت لجأت لأهلها أقل حاجة وأهلها يجيبوا حقها ويحصل خراب وطلاق وموضوع كبير والعيال تتبهدل ما بينكم. يبقى الست اللي بتستحملك تيجي على نفسك، واحدة عليك واحدة عليها، الأمور هتمشي. إنما الكبر والعناد وإن أنت تتقل عليها من هنا وهي تتقل عليك من هنا، مش دي اللي ربنا أمر بيه. ده قال ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليه، عشان نرتاح وهم يرتاحوا ونتأنس بيهم، نستأنس بيهم، يعني نؤتمن على نفسنا ونؤتمن على حالنا وأحوالنا واحتياجاتنا ومالنا. هي دي الست اللي ربنا أمر بزواجها، إذ نظر إليه أسرته وإن أمر أطاعته وإن غاب عنها حفظته. فبالله عليكم حافظوا على أسرار بيوتكم، حافظوا على نسائكم، على أولادكم، وعلى قدر ما تقدر بلاش سرك يطلع بره، لا بالخير ولا بالشر. وأرجوكم حلوا مشاكلكم بنفسكم، ما تدخلوش طرف ثالث. سلام.